من أجمل النعم يلي رب العالمين من علي فيها إنه ما عندي طبع الفضول لتتبع أخبار حدا أو مراقبة حدا، أعطاني هيك الاكتفاء الذاتي. أنا مهووسة بتفاصيل حياتهم ولا أسرارهم ولا أخبارهم ولا الجديد عنهم ولا شو ممكن يعملوا أو شو عم بفكروا يعملوا، ولا بهمني القيل والقال ولا بهمني أعرف أخبار جديدة عن حدا أبداً. نعمة من ربنا يكون أكبر همومك بالحياة كيف بدك ترقي نفسك، تدرسي أولادك، تأمني بيتك، تطبخي أكلتك، تشربي فنجان القهوة مع نفسك، تعرفي الغلط والصح، تدرسي علاقتك مع ربك، تديري بالك على لسانك. النساء بأكثر الجلسات نغلط بحق نفسنا قبل ما نغلط بحق الشخص اللي عم نحكي عليه، لأنه نحن ضرينا نفسنا، نحن جبنا لنفسنا إثم، نحن أخذنا من سيئات هالشخص. هو غلط لكن ذنبه على جنبه، في رب يحاسبه. لما تدعي الخلق للخالق، دعا الخلق للخالق. أنا تركتها منا لربها، ربها اللي خلقها هو أولى فيها. بينما نحن النسوان blah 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 بكل جمعة blah blah، من الفراغ، من الفراغ نحن لازم نعبي وقتنا. فلما نحن نجتمع بقعدة ونقعد نرغي على هي وهي أو يرغوا عليكي أنت، لا تزعلي، لك أنت عم تجيبي حسنات لنفسك وأنت قاعدة. خلي دافع معنوي، خلي دافع معنوي إلك لتركزي بحياتك أكثر وتورجيهم كيف انشغالك بنفسك بيرفعك لفوق، وهن لساتهم عم يركضوا ورا أخبارك، لساتهم هن مهتمين بجديدك، مهتمين بحياتك. ما بدي اسمع من بعد اليوم وحدة عم تقلي والله حكوا علي، ويحكوا لك ويحكوا ويحكوا، عم يحكوا على حالهم من خيبتهم، من خيبتهم، قاعدين على خيبتهم ويتكلموا عنك. انت موضوع مهم، انت مثيرة للجدل بالمجتمع، انت انسانة الك قيمتك لدرجة انه هن عم بيفكروا عنك وعم ياخذوا ويعطوا بموضوعك. لازم تفتخري بهالشي هاد. ما بدي اسمع وحدة زعلانة فلانة حكت علي، لك من خيبتها بتدور على خيبتها.